أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة الكرام الفضلاء، بداية نحمد الله جل في علاه أولا وآخرا وظاهرا وباطنا على ما من وامتن علينا به في هذه الساعة الميمونة المباركة التي بها نحيا وبدونها نموت. ليس هناك ما يعظم شأن العلم، فبه يرفع الإنسان جهله، وبدونه يرتدي جلباب الجهل ويكون مقوادا له عياذا بالله، فلا يبصر شيئا ولا يعرف حتى المسؤولية التي أناط الله بها عبده. وربما لجهله بدين الله ينسى لماذا خلق، وربما يجد أن دنياه تجيبه عن سؤاله ويقول: لعلي خلقت لبطني ولفرجي ولجمع مالي، ولكن هل خلقت لأعبد الله ولا أشرك به شيئا؟ هل خلقت لتجريد المتابعة لرسول الله أم ماذا؟ فكل مسلم يحار جوابا ولا يستوعب ولا يعرف ما كتب عليه وما قدر له من أوامر الله ونواهيه، وما هي الأسباب التي من أجلها بعث الله نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. فالذي يبتعد عن مجالس العلم يعذب، الذي يبتعد عن مجالس العلم قلت يعذب، ولن يستطيع أن يقدم على ما أمره الله جل في علاه إلا إذا ذكر بغيره. ولكن كما قال الله جل وعلا: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب
أو ألقى السمع وهو شهيد. ويقول الله جل وعلا: فذكر إن نفعت الذكرى. قال الشوكاني عليه رحمة الله: إن شرطية، إذا علم الله أن قلبه يريد طاعة الله وهداية الله بسط الله له السبل الموصلة إلى رضاه. مدار الهداية على القلب، فإذا كان قلبك مفعما بالإيمان محبا لله ولتعاليمه هداك الله وأعانك على تغيير نفسك وطبعك. ولكن إذا كنت فارا من الله فلا تلوم إلا نفسك، والجهل يفعل بصاحبه ما يعجز الشيطان أن يفعل بمتبوعه. نسأل الله أن يسلمنا أيها الكرام. بداية نرحب بالإخوة وبهذه الوجوه الكريمة التي تجشمت سماع علم ربها وعلم نبيها، وأنا أقول لكم: هكذا يجب أيها الإخوة الكرام. فإذا سمحت لكم الفرصة أن تسمعوا علم الله وعلم رسوله، ولا سيما أن زماننا يحتاج إلى علم، ورحم الله الإمام أحمد كان يقول: حاجتنا إلى العلم أكثر حاجة من الطعام والشراب. من أجل ذلك أيها الكرام يجب أن نعتبر ذلك، وأن نعرف ما أوجبه الله جل وعلا علينا حتى نعبد الله كما أراد الله. والذي يجب أيها الفضلاء أن يحرص الإنسان على دينه، وأن يثبت عليه، وأن يصطبر عليه، وأن يتفانى في سبيله، وأن يضحي من أجله إن أردتم جنة ربكم، إن أردتم رضا الله، إن أردتم أن يكون القبر مطية لجنانه لا مطية لعذابه، إن أردتم أن يظلكم الله يوم لا ظل إلا ظله، فلا بد للإنسان أن يعيش لله، وأن يعيش في سبيل الله، وأن يكون ملكا لله. فوالله وبالله وتالله كلما بتبتعد عن الله وعن مجالس العلم والخير كلما تأتيك الفتن وتبطئ سيرك إلى الله وتحول وجهتك إلى الوراء. نسأل الله جل وعلا أن يثبتنا، فلا نحيا إلا بهذه الذكرى. إن في ذلك لذكرى أيها الإخوة الكرام، كما قال الله جل وعلا: لمن كان له قلب. ونحن ما جلسنا إلا لتحيا القلوب، ونريد أن نستمع إلى ما يلقن لنا من وحي الله، وكأنك من اليوم تصطلح مع الله ولا ضير ولا عيب. أرجو الله جل وعلا أن يجعل جمعكم هذا فاتحة خير عليكم، أن تعمروا جمعيتكم، وأن تكونوا من روادها ومن حملة القرآن والسنة. هذا ما نتمناه أيها الإخوة. وإن تخلفتم يستبدلكم الله ويأتي بمن هو أفضل منكم. ولكن أحرصوا على ما ينفعكم، واعلموا أن في الدنيا جنة من لا يدخلها لا يدخل جنة الآخرة، كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. كلمتي حول هذه المحاضرة
التي عنوناها بمحطات إيمانية بين يدي رمضان ستكون محطات إيمانية، لا أتكلم عن آدابه وعن أحكامه. أرى أن كل مسلم لا يعظم شأنه، أي لا يعظم شأن الصيام في قلبه إلا أن يعرج على رسالة أو على مقروء يذكره بشهره هذا أيها الكرام. ولنا أن نبوب بابا فنقول باب العلم قبل الصيام والقيام، لكن نتذاكر ونتجاذب بعض المواقف والمحطات الإيمانية قبل شهر رمضان، وبها نستعين على شهر رمضان. مما أثر عن السلف ومما نقل عنهم، وقد ذكر ذلك الدارمي في سننه، أن السلف رضوان الله عليهم كانوا يسألون ربهم بلوغ شهر رمضان زهاء 6 أشهر، لم يدخل عليهم رمضان وإنما بقت لي شحال 6 شهور يا إخوان، ويسألون الله أن يبلغهم شهر رمضان. هذا فيه إشارة ودلالة على أن قلوبهم تعلقت بالله، وعلمت أن لرمضان مزايا وخيرات ما تفرقت في غيره من الشهور، وأن رمضان قد لا يعوض بغيره من الطاعات والقربات، ويسألون ربهم أن يبلغهم شهر رمضان. هذا يحملك أيها العبد أن تسأل الله أيضا أن يبلغك شهر رمضان، ولك أن تتساءل مع نفسك لماذا تريد وتسأل الله أن يبلغك شهر رمضان. وربما سأختار 4 إخوة أسألهم هذا السؤال وليجيبوا، ولكم أن تجيبوا، ولكن سأختار 4. مثلا نأخذ بجواب أخينا عمر. لا شك أنك تسأل ربك أن يبلغك شهر رمضان، فلماذا تسأل الله أن يبلغك إياه؟ لماذا؟ لك أن تجيب. نعم. لا يحضرني جواب يعني لا تصعب، إنما الأمور بينة واضحة. لماذا تسأل الله أن يبلغك شهر رمضان؟ يعني كل واحد يسأل ربه عز وجل أن يبلغه رمضان حتى لا يفوته ذلك الخير الذي يوجد في رمضان. طيب أنت تسأل الله أن يبلغك رمضان حتى تحظى بخيراته وببركته وبما أنعم الله به على عباده. نعم، جزيت خيرا. أنت لماذا تسأل الله أن يبلغك رمضان؟ يتقبل الصيام، أن يتقبل الله منك هذا الصيام، وأن يعظم الأجر فيه إن شاء الله تعالى. طيب نعم. أنت وصل اغتنام حسنات، تم حسنات يضاعفها الله، الحسنة ب10 أمثالها، وقد يضاعفها الله إلى 700 ضعف. والصوم ربنا جل وعلا قال في حقه فإنه لي وأنا أجزي به. أحسنت. أنت لماذا تسأل الله أن يبلغك شهر رمضان؟ شهر رمضان شهر المغفرة والرحمة. طيب أخونا يقول أنني أذنبت ذنوبا كثيرة وأسأت إلى صحيفتي، فجاء شهر يغفر الله فيه ذنبي ويسامحني ويعفو عني، فإني أتمنى من الله أن يبلغني إياه. أليس كذلك؟ وربما قد يقول أحدكم فيه ليلة القدر خير من 1000 شهر، أسأل الله أن يبلغني إياها حتى لا أحرم. وقد يقول قائلكم أريد من الله أن يعتق رقبتي من النار، فأرى أنني في بعد صحيح عن الله، جاء رمضان فأسأل الله أن يبلغني إياه. هذه مقاصد عظام الله. إذن هكذا المسلم ما ينبغي أن يكون إلحاحه ودعاؤه جزافا وعبثا، وإنما يستحضر مقاصد ما يريد
تسأل من الله جل وعلا حتى يتحقق الإيمان والحب لما تسأله جل في علاه. ثم لك أن تتساءل مع نفسك: لماذا تريد أن يبلغك الله رمضان؟ لأنك تعلم أن ثم إخوان أرادوا أن يزاحمونك بالصيام والقيام، لكن اختارهم الله اليوم. لو تعرجون على مقابر المسلمين كم من الجنائز شيعت. وأنا كنت ذاهب إلى خطبة الجمعة اليوم في حي، رأيت جنازة لأحد الناس، فقلت سبحان الله، تمنى صيامنا وقيامنا، ولكن أقت الله أجله ما بلغه شهر ربه. ونحن نعتقد جازمين متيقنين أن حياتنا غدا لا نضمنها، والله لا يعجزه شيء، لكن نسأل الله جل في علاه في هذه الساعة المباركة أن يبلغنا شهر ربنا حتى نحظى به وبمزيته إن شاء الله، وأن لا يميتنا إلا وهو راض عنا. ونرجو الله أن يحقق في قلوبنا التوبة والإنابة إليه جل في علاه. هذه مقاصد لله هكذا. لو تسمع هلال رمضان تفرح أم لا؟ تنشط أم لا؟ حينما تفرح وتنشط لشهر الله، هذه نعمة أم لا؟ نعمة تستوجب منك أن تشكر الله أم لا؟ عرفتي علاش؟ لأن غيرك تقزز قلبه وانكمش وضاق ببلوغ رمضان، لأنه سيحرم من معاصيه التي يقترفها علانية جهارا. كان كيشرب مولف ديما كيشرب، جا رمضان يتحاشى أن يكون على هذا الوصف أمام الملأ، وربما لا يصوم، وربما سيمنع من فاحشته، وربما يضيق صدره برمضان ولا لا؟ ربما مبلي بشي بليه خايبة يضيق صدره، لكن المسلم المحب يجعل رمضان فرصة لإقباله على الله. هو تقزز قلبه وانكمش وضاق، وأنت فرح قلبك ونشط وعظم حبك لكرم الله جل وعلا. نعم الله. هذا كله من نعم الله، وهي محطة إيمانية عظيمة تستوجب منك أن تكون شاكرا لله. لكن ربنا جل وعلا كذب شكرنا، أليس كذلك؟ الكل اليوم يشكر الله، الحمد لله والشكر لله، حامدين الشاكرين، يقول لنا كذبنا الله وقال لنا وقليل من عبادي الشكور. لكن أي شكر يقبله الله هو الشكر الذي ينبع من القلب لا من اللسان. فمن شكر بلسانه وغاب قلبه لا يعتبر شكره، ومن شكر بقلبه فترجم له اللسان يقبل منه إن شاء الله تعالى. ومن الناس من يشكر الله ساجدا، يأبى أن يشكر الله بلسانه وبقلبه، وإنما يريد أن يحظى بلذة المنعم جل وعلا، وأن يكون ساجدا لله. كان مارا في الطريق
فأنبئ وأخبر بعافية والدته وأنها شفيت من مرضها، ففرح واستبشر. نعمة ولا لا؟ لشدة عظم ما أخبر به وما بشر به سجد لله في الطريق ولا يبالي بأعين الناس. هذا الوصف أيستويان مثلا مع من يشكر بلسانه؟ أبدا. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام كان شكره لربه بالسجود. لو أنك مار فأخبرت بمال أسدي إليك ما لم يكن في الحسبان يسدد ثغراتك مثلا، فسجدت لله جل وعلا شاكرا وبقلبك، هذا الشكر لو حققت مقصده يتمخض عليه زيادة في النعم أم لا؟ ولئن شكرتم لأزيدنكم. يزيدك الله من فضله وعطائه. فكيف بمن سجد لله شاكرا لما؟ لأن الله بلغه رمضان. شيء عظيم يا إخوان، شيء عظيم. أنت تتفرد بهذا الشكر، أن تسجد لله. الله جل وعلا قادر أن يختارك قبل بلوغه، ولكن مد في عمرك حتى أوصلك إلى رمضان، استبشرت بهذه النعمة فشكرت الله ماذا؟ ساجدا لعل الله يزيد في عمرك وفي عملك الصالح. محطة إيمانية أم لا؟ محطة إيمانية. ما ريش نطول عليكم في هذه المحاضرة، إنما هي شذرات أنقلها لكم قد ما تنظر في بعض المحاضرات التي يسهم فيها كثير من العلماء والطلاب. جزوا خيرا وأسأل الله أن يقبل منهم. أسألكم، سلامة القلب من الغل والحسد والحقد والضغينة والكراهية والانتقام تعين الصائم والقائم أم لا؟ سلامة القلب تعينه على الصيام والقيام، تعينه. مثلا لو اصطفى الله قلبك فجعله سليما، لا تأخذ في قلبك ممن ظلمك أو آذاك أو أخذ مالك أو كذب عليك أو اتهم عرضك أو سرقك أو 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 أو. لكن إذا ذكرت بهؤلاء المعتدين فإنك لا تستحضر مساوئهم، وإن سئلت عن ظلمهم لك قلت قال الله جل وعلا ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. لو وكيت في نفسك هذا الخصلة شيء عظيم لله، هذا هو القلب السليم. سيطلع عليكم رجل من أهل الجنة. تذكرون حديث رسول الله، هذا الرجل ما كان مكثرا لا للصيام ولا للقيام ولا للذكر ولا للصدقة، وإنما حسبه أنه إذا وضع خده على وسادته لم يحمل غلا لأحد من المسلمين، كلهم يسلمون من لسانه ومن قلبه. ثم أنت ظلمت ربك أيها العبد، ذكر أو أنثى، مسلم أو مسلمة، ظلمت ربك وأنت ظلمت ربك بالشرك لسانا وقولا وفعلا واعتقادا وتقريرا، وذي جناية في حق لا إله إلا الله. حينما علمت خطورة ذلك رفعت أكفك لله وقلت اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. لماذا تسأل الله أن يعفو عنك؟ لأنك ظلمت ربك جل وعلا. حق لك أن تعفو عمن ظلمك، كذلك حق لك أن تعفو عمن ظلمك. تسأل الله أن يعفو عنك، كذلك سل غيرك هذا الأمر أيها الإخوة الكرام، وأن تعفو عمن أساء إليك.
لو لقيتي قلبك في حال هكا وهي أعظم خصلة تقدمونها إلى أنفسكم، ما تشدوش في قلوبكم. اللي دار شي حاجة الله يسامح. نقدروا نقولوا، نستطيع أن نقول بالعامية الدارجة نحترموا ونقدروا ونحطوا وسط البلاط قرقيب، إن صافحني صافحته، وإن سلم علي سلمت عليه، وإن دعاني إلى مأدوبة أو إلى وليمة لبيت دعوة رسول الله ثم جئته متجشما. لكن شي خلط في صحبة أنا لا أستطيع صحبته، ربما هو لا يذكرني بالله وما إلى ذلك. مثلا هذه الأمور لا تكون في الرحم. إذن سلامة القلب تعين الصائمين. فاش أي نعم في أداء الصيام. فإن سابه أحد أو جهل عليه قال إني صائم إني صائم. سبحان الله يا إخوان، شتي المزية ديال سلامة القلب. تستطيع أن تجعله مضغة، ولكن أنت تتقرب إلى الله بالعفو وبالصفح. ابتليت به وارتضى أن يفسد عليك الصيام في نهارك وقد ظلمك واعتدى عليك، لكن تستحضر هذه الربانية، إني صائم إني صائم، فترتقي إلى معالي الأمور وتترك سفاسف القول. من الذي يعينك على ذلك؟ سلامة قلبك أيها الأخ الكريم. والذي لا يحضر بهذا الخلق قد يفسد صيامه حينما يظلم ويعتدى عليه. قال وحده يقول 10، وهذا هو الذي يحصل لكثير من المسلمين. لكن أهل السنة والجماعة هم بفضل الله إذا سمعوا شيئا يجعلونه محطة للتربية والاستفادة إن شاء الله تعالى. مسألة يجب فهمها واستيعابها والاعتناء بها والتذكير بها، وهي كالتالي والآتي. وفي هذا الكلام أقول أنا منافق، ما كنت أصلي قط إلا في شهر رمضان. أنا من عباد رمضان، تقولها لي أي نعم، أنا أعد نفسي عابدا له، قولوا ما تشاءون، لكن أسأل الله أن يجعل صلاتي فاتحة خير علي، وأن يديمها الله علي، وأن لا أموت إلا وأنا على هذه الصلاة، لا ضير ولا عيب في ذلك. أنا منافق وعمد المساجد في رمضان، قل ما تشاء، سأزاحم الناس في رمضان، وربما لا أصلي إلا في رمضان، لكن عندي نية أن يكون المجيء إلى المساجد والإقبال عليها فاتحة خير وسببا في الهداية والإقبال على الله. أنا منافقة لا أرتدي الحجاب إلا في رمضان، قولوا ما تشاءون، ولكن أسأل الله جل وعلا أن يقذف في قلبي حب الحجاب وحب الحشمة، وأن تكون فاتحة خير، وأرجو الله جل وعلا أن يديم علي خماري ونقابي، وأن أكون ملكا لله جل وعلا بسبب هذا الشهر العظيم. قولوا ما تشاءون. أنا منافق، ولكن أريد من الله أن يهديني بسبب هذا الشهر العظيم. أنا منافق. سبحان الله، أنت لا تقرأ القرآن إلا في رمضان؟ إي والله، قل ما تشاء، لكن
شهر رمضان شهر القرآن، كان يحرص النبي على تلاوته وعلى شرحه وعلى معرفة أحكام آياته، وكان يدارسه جبريل عليه الصلاة والسلام في كل ليلة. أنا لا أقرأ القرآن إلا في شهر رمضان، وهذا ذنب، لكن إن شاء الله ستكون بداية التصاق مع كلام الله جل وعلا، وأرجو الله جل في علاه أن يكون له وقع على قلبي وعلى لساني، وأن لا أفارقه وأن لا أهجره. تريد أن تقول لي أنا منافق؟ قل ما تشاء، لكن أسأل الله أن يكذبك. طيب، أنا والله ما قمت ليلة واحدة، بل ربما أصلي الشفع وأترك الوتر، وربما أصلي الوتر فقط، وربما أصلي صلاة العشاء وأنام، وما قمت ليلة واحدة. سبحان الله. وتقوم في هذا الشهر؟ إي والله، قل ما تشاء. ولكن إن شاء الله سأقوم ليالي رمضان مع إخواني وأزاحمهم في التراويح بإذن الله، لعلها تكون فاتحة خير، وأن يعينني الله جل وعلا أن أقوم بعد رمضان، لأن رمضان تربية لما بعد شوال، وهكذا دواليك. فهمتم؟ محطات إيمانية. إذن أول شيء يجب الاعتناء به هو القرآن، فليتخذ كل واحد منكم جدولا يحرص عليه ويضبط نفسه. أولا، المحافظة على الصلوات في المسجد لا في البيت. ربما كنت تتساهل في هذه الصلاة وتصليها في بيتك، لكن جاء هذا الشهر ليربيك على الصلاة في المسجد، حتى تترك الصلاة في البيت إلا ما كانت تطوعا ونافلة، لكن الفريضة لا تؤديها إلا في المسجد. واجعلها فاتحة خير وتربية لك إن شاء الله تعالى، وهذا لا يعاب عليك، لأن غيرك لا يصوم. وحينما يراك وأنت تعمر المساجد، سبحان الله، الناس ديما عامرين يعني في الصبح، أسيدي خليني نعمر الصبح ونجي الصبح، وبإذن الله سيعينني الله جل وعلا على دوامه، إلا أن يختارني الله. ثانيا، مما يجب الحفاظ عليه أن يكون صيامي لله لا لغيره، وهي عبادة السر، وهي محض إخلاص. لا يرائي أحدنا صيامه لغيره، الكل يصوم سبحان الله، ولكن تعلم أنه سيأتي من يفسد عليك الصيام، حينما قال الله جل وعلا: لا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. الرفث والفسوق والجدال، لابد أن تجد من يجادلك وأن يخاصمك أحد في الحج، ولكن أنت تخشى أن تفسد حجك بهذه المجادلة وبهذه الخصومة، فأنت تربي نفسك وتتحمل خصمك في سبيل الله حتى تعود كيوم ولدتك أمك. هذا ابتلاء ولا لا؟ وأسألك، لو صبر أحدنا وتحمل إداية غيره وما قابله بالإساءة لله وفي سبيل الله،
يعظم أجره عند البلوى أم لا؟ يعظم أجره. كذلك في الصيام تحرص طيلة يومك ألا تفسد عليك صيامك بما يصدر من لسانك أو من فعلك، وتسأل الله أن يعينك على ذلك. ثالثا أو رابعا، لك أن تتعاهد مع كتاب الله، وربما أول مرة ستعكف عليه، لكن تنوي بقراءتك التقرب إلى الله وأن لا تفارقه وأن تختمه. والسلف كانت لهم ختمات كثيرة أيها الإخوة الكرام. أحد السلف لعله ابن دعامة السدوسي كان يختم القرآن في 7 أيام، ثم رأى نفسه أنه يستطيع ختمه، وإلا فالنبي صلى الله عليه وسلم يعني كما في معنى الحديث أنه من ختم قبل 3 أيام لم يعقله، لكن هو كان يختم حتى في 3 أيام، لكن حينما جاء رمضان كان يختمه في كل ليلة. سبحان الله. ولك أن تكذب هذه الرواية وهي موجودة، ولكن هذا واقع السلف كما يقول العلماء، كانوا هكذا. سبحان الله، بركة حتى في القراءة. لكن لك أن لا تستطيع أن تنافس هؤلاء الجبال الراسيات الذين عاشوا لله وعاشوا لأخراهم وما عاشوا لدنياهم، لكن أقل قليل ألا ينتهي رمضان إلا ولك ختمة أو ختمتين. تعاهد نفسك قبل الصبح وبعد الظهر وبعد صلاة العشاء وقبل المغرب وقبل أن تنام، وحاول ضبط راسك، أضبط نفسك مع كلام الله، واعلم سبحان الله أن للقرآن وقع على القلوب. لك أن تجعل قراءة مسترسلة ولك أن تجعل قراءتك متأنية متروية تستحضر فيها معاني الله وأحكامه جل وعلا. تعهدنا إن شاء الله تعالى بإذن الله، نسأل الله أن يعيننا على ذلك. قوله عليه الصلاة والسلام: إلا الصوم فإنه لي أنا الله وأنا أجزي به. ثم قال: للصائم فرحتان، فرحة عند فطوره وفرحة عند لقاء ربه. طيب، الإنسان يفرح بصيامه يوم لقاء الله أم لا؟ لما؟ لكن أي فرحة إن كان الصيام على مراد الله وعلى وفق تعاليم نبيه عليه الصلاة والسلام. أما صيام الناس هو عادة وليس عبادة اليوم، أليس كذلك؟ ولذلك أنبأنا الله على لسان رسوله بقوله: رب صائم ليس من صيامه إلا الجوع والعطش، ورب قائم ليس من قيامه إلا السهر. لكن أنت في هذا الشهر تجعله فريد نوعه إن شاء الله تعالى. تصوم وتقرأ القرآن، ثم الذي يجب الاعتناء به أيضا أيها الفضلاء، ونحن على وشك أن ننهي كلمتنا، فاستفيقوا، وإنما الأعمال بالخواتيم. زين. وهذه سنة الله في خلقه، سبحان الله يا إخوان. الرجل يعمل بعمل أهل النار أو الرجل يعمل بعمل أهل الجنة، حتى لا يبقى بينه وبين لقاء ربه إلا شبر ذراع فيسبق عليه القدر فيكون من نصيب ما ختم له. ثم أيهم أفضل في الطاعة وفي الاجتهاد في العبادة، في أوائل رمضان أو في أواخر العشر من رمضان؟ في أواخر الناس كيبداو مجهدين، في الآخر يضعف
يعني أو تضعف قواه في طاعته لربه. للصائم فرحتان: يفرح ماذا؟ يوم لقاء الله، يجازي الله عبده على هذا الصيام، ثم يفرح بإفطاره وبفطوره. واش غادي يفرح ببيتزا ولا مثلا كذا كذا؟ لماذا يفرح يا إخوان؟ يفرح الصائم أن بلغه الله تمام يومه، لأنه قد تشيع جنازته في الظهر ولا في العصر وهو صائم، وربما قد يصاب بمرض أو بعلة تمنعه من تمام الصيام، لكن عافى الله عبده، عافاه في بدنه وأعطاه قوة فاستغلها في هذا الصيام فأتم الله يومه. تفهمنا ولا لا؟ نعمة ولا لا؟ نعمة. ولذلك أنت تدعو أثناء الإفطار. طيب، فيما يتعلق بتعجيل الإفطار سنة لا يجوز تركها بأي حال من الأحوال، وقد ذكر النبي الخيري لهذه الأمة ما إن تمسكوا بهذه الخصلة. قوله عليه الصلاة والسلام: لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الفطور وأخروا السحور ووضعوا اليمنى على اليسرى في صدورهم. قوله عليه الصلاة والسلام: لا تزال أمتي بخير ما عجلوا، واش القضية قضية ماكلة ولا قضية عبادة؟ تفهمنا ولا لا؟ إنما المسألة مسألة عبادة، وتأخير السحور مسألة عبادة. إذا نميز رمضان بين العادة والعبادة. أكرمكم الله. بمجرد أن تسمع المؤذن يقول الله أكبر عجل إفطارك تمسكا بسنة نبيك، ولا تشتغل بغيرك ولا تشتغل بخصمك، وإنما تشتغل بالحفاظ على هذه السنة التي تماطل فيها كثير من الناس. والمرأة الطيبة التي تزين مائدة زوجها وأبنائها وتقدم لهم ما يريدون ويشتهون، فيجب على الزوج أن يحرص عليها وأن يقول لها جزاك الله خيرا على صنيعك، لكن لا تؤخري هذا التعجيل، وإنما أمرت به. كلي تمرة، شربي شي حاجة، عاد كملي بغيتي ديري، لأن غالب نسائنا وأمهاتنا كاش كتقول لك بالدارجة والله لا مازال ما فرقت صيامي، والله مازال ما فرقت صيامي. الناس ما تفهم. نحن نريد أن نتعبد الله، ونريد أن يكون هذا الصيام في هذا الشهر مميز عن غيره إن شاء الله تعالى، لأننا صمنا شهور مضت لكن ما وجدنا أثر الإيمان في قلوبنا بعد شهر رمضان. ولذلك كما سأبين لكم إن شاء الله تعالى، حينما تعجل الإفطار لك أن تصلي المغرب في المسجد، فلا تصليه في بيتك، وتذهب إلى الصلاة متأنيا مترويا آخذا بوصية رسول الله: ما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. إياك أن تسابق الناس في الصلاة، وإياك أن تسابق الناس في خروجك من الصلاة أثناء المغرب، لأنهم يعني يعبثون بهذه الصلاة، وربما الأئمة في المساجد لا يتقون ربهم في تمكين الوقت بين الأذان وبين المغرب. فإن النبي عليه الصلاة والسلام كان يعني يعجل بالإفطار ويشرب حساء أو تمر ثم يذهب إلى الصلاة، فإن كان في حاجة إلى الطعام رجع إليه، وإن اكتفى عليه الصلاة والسلام خلاص اكتفى. فهمتم الآن؟ ولذلك كلما أذن المؤذن إلا وأقيمت الصلاة مباشرة. وكاين اللي كيديرها كيضرب تمر وخدام كيصلي، يعني الناس مع الأسف يعني
مع الأسف لا، نحن لسنا كغيرنا إن شاء الله. ما السبب؟ أننا تعلمنا شرع ربنا ورفعنا جهلنا ورفعنا عادتنا وتقاليدنا بهذا العلم العظيم الذي هو منا وعطية من الله جل في علاه. كذلك تصلي المغرب، فحينما ينتهي الإمام من صلاته لك أن تذكر الله في مكانك، لا تزاحم أبواب المساجد أثناء الخروج، تذكر الله كما كنت كذلك، ثم تذهب إلى بيتك وتأكل ما تشتهي إن شاء الله تعالى. وأحرص على حلال ربك وقنع نفسك بما أتاك الله، ثم تشتاق أن تذهب إلى الصلاة، لك أن تمانع نفسك من التلفاز فهو لص يسرق لك الأجر والثواب. لنا أن نمانع أزواجنا وأبناءنا من المسلسلات ومن الكوميديات ومن هذا الويل الذي تقصد إتلافنا، وقد أتلفنا بسبب هذه الأمور. لكن لنا أن نقف وقفة إن شاء الله تعالى ونحن نريد ما عند الله، نمانع أنفسنا من هذه الأمور ولا نلتفت. بغيتي تشعل التلفاز ديال مكة وشوف الناس أثناء الطواف والقراءة، لك أن تميز نفسك في شهرك هذا، ثم تسارع إلى المسجد لتؤدي صلاة العشاء، ثم تشتاق أن تقوم لرمضان، أن تقوم لله جل وعلا، لأنك تتمنى وتشتاق، وربما كنت ضعيفا وما تقوى بدنك على القيام، ولكن حينما رأيت إخوانا لك وآباء لك وأمهات يزدحمون على المساجد كنت تبعا لهم ومزاحما لهم إن شاء الله تعالى. تصلي صلاة العشاء وتحرص عليها، ثم تقوم لأداء هذا القيام وهذه النافلة التي شرعت جماعة، فمن اتخذها في غير رمضان فقد ابتدع في دين الله. فهمتوني ولا لا؟ من ارتضى قيام الليل جماعة مع إخوانه في غير رمضان فقد ابتدع في دين الله جل وعلا. وإنما هي العبادة التي شرعت جماعة أيها الفضلاء. لك أن تختار إماما يحبر القرآن تحبيرا ويتفاعل مع ترهيبه وترغيبه ومع جنته وناره، وأنت المأموم تستمد ويصور لك القرآن تصويرا. فهذه القراءة مما تجلب في قلبك إيمانا، والقلب ينجذب إلى هذه القراءة. لما؟ لأن القارئ أعطاه حقه ومستحقه. ثم لك أن تصلي ما صلى رسول الله، وهو المقدم على غيره. وقالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها: ما زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن 11 ركعة، لا في رمضان ولا في غير رمضان، فلا تسألوا عن طولهن وعن حسنهن. كم هي عدد ركعات رسول الله؟ كم؟ 11. وكان يصلي ركعتين خفيفتين بعد صلاة العشاء، فتكون هي 13 معليش. لكن بعض إخواننا من العلماء ومن طلاب العلم يصلون ما زاد عن 20 ركعة أو عن 40 ركعة، فهل يجوز لنا أن نستنكر عليه؟ الجواب لا. ربما قد أخذوا برواية عمر وبرواية بعض السلف، وكان هذا أمر موجود في زمانهم، لكن ما ابتدع أحدهم الآخر وما استنكر أحدهم الآخر،
ولكن أقول لكم ما قاله رسول الله: عليكم من الأعمال ما تطيقون فوالله لا يمل حتى تملوا. سي غير داكشي اللي قديتي عليه. عندك تصلي اليوم تراوح في الصباح وفي العشيه وبالليل وتبقى هكا ودات لاشتي ودات الترخي ودات، انما شي حاجه وحده مضبوطه. وانا ارى ان التمسك بهديه في الركعات اولى من غيره. 11 ركعه صليها. اقول شحال من ركعه؟ ماشي 4 ركعات وتلاقى انا وياك في القهيوه، لا ابدا. هادشي كنت كنديرو، لكن اريد ان اتوب الى الله، نصمد ونبقى ونقرا القران. عيت ما استطعتش نجلس لا اشكال، والا فان ابا ادريس الخولاني كان يقوم الليل، فحينما يجد عياء وتعبت قدماه كان ياخذ عصا ويضرب رجلاه، سبحان الله، ويقول: حتى يعلم أصحاب رسول الله أنهم قد خلفوا من بعدهم رجال. سبحان الله، حتى يعلم أصحاب رسول الله أنهم قد خلفوا من بعدهم رجال. وانتم تعلمون سيدنا نبينا عليه الصلاة والسلام أنه كان يقوم حتى تتفطر قدمه، واستشكلت زوجه رضي الله عنه وأرضاه هذا الأمر، فعلل النبي بقوله: كما أنتم به عليمون، أما أكون عبدا شكورا فلا أكون عبدا شكورا. إذا تصلي 11 ركعة، صلى الإيمان 8 ركعات دير الشفع والوتر لا إشكال في ذلك، صلى 10 ركعات وتر نهار، بغيت تخلي حتى الضبط تصلي لا إشكال في ذلك. لكن عندي سؤال، وهذا الشيء فقهيات، وانا اقسم بالله لا اقول كلمه من كيسي ولا من عندية، وانما هو مستقى من تصفيه الوحي كما نص الألباني وغيره وهؤلاء مشايخنا، فجئنا بمثلهم اذا جمعتنا المساجد. انت صليتي 8 ركعات وقلتي الشفع ولا الصباح وصليهم قبل العشاء، انا اعطيني دليل أن الصحابة كانوا إذا صلوا التراويح كينعسوا وفي الصباح كيختموا بالشفع والوتر. أقسم بالله لو تأتيني بدليل أنا لك مدعنا منكسرا. لم يؤثر عنهم أنهم كينعسوا. عاد اللي كيصلي 4 ركعات ويمشي يتفرج ولا ينعس ولا كذا، وعاد في الصباح ينوض يصلي 4 ركعات ويزيد شيء على شيء. كيف؟ لماذا سميت بالتراويح أصلا؟ كانوا يأخذون لأنفسهم راحة بين الركعات لطولها أيها الإخوة. وأنتم تعلمون أن السلف كانوا ماذا؟ يستندون إلى العصي لطول القراءة، وكي يرتاحوا بين الركعات وسموا بتراويح. يأخذون لأنفسهم راحة، ماشي كيرقدوا وكينعسوا وكيجامعوا، حلال عليهم ماشي مشكل، وعادي ينوضوا. لا، خص التراويح تبقى هي يا إخوان. لك أن تصليها بعد صلاة العشاء، ولك أن تصليها في آخر الليل، وكما قال عمر: والأفضل التي تنامون عليها. لكن تصلي شوية وتخلي الشفع لتطلع الصباح، هذا ليس فيه دليل. ثم بعض الناس من خطئهم أنهم يختمون ليلهم باش بالوتر، ياك ولا لا؟ وفي الصباح كينوضوا يصليو ركعات. إلا توضيتي وصليتي ركعتين بسبب الوضوء جاز لك ذلك. تفهمنا ولا لا؟ وانتم تعلمون أن بلال ما بشر بالجنة وما سمع النبي خشقة عليه في الجنة إلا بهذا السبب. صليتي مثلا صلاة الحاجة، صلاة الاستخارة بعد ما وترتي، لا إشكال في ذلك. دخلتي للجامع قبل ما يأذن، لا إشكال في ذلك، لأن النبي يقول عليه الصلاة والسلام: اجعلوا آخر صلاتكم وترا، اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا. ما ديرش شي حاجة مراه، اللهم إلا كانت سبب من هذه الأسباب التي تذكرناها. لكن باش تصلي ركعات لا، أنت لست تحافظ على هديه عليه الصلاة والسلام. تفهمنا يا إخوان؟ تفهمنا. صن لسانك من قراء
المساجد. لا ذاك ما كيعرفش، لا ذاك لا يحقق، لا ذاك بزاف، لا القزابري كيغني، لا النابلسي كلثوم. اش اللي كيقولوا؟ شكون؟ ماشي العوام، دوك اللي كيتدينوا دوك اللي عندهم القراءة. تعبد الله وأن تحترم العلماء وأن تحترم القراء. الذي يخلص لله في قراءته يرفع الله درجته، والذي يراعي بقراءته الله جل وعلا يجعل قراءته لا تتجاوز حناجره عياذا بالله. ويخشى أن يقال له يوم القيامة قرأت القرآن ليقال لك قارئ وقد قيل خذوه إلى النار. صلى الله عليه وسلم. صحيح يا أخي. وذلك أنا كلمة أذكر استحضرها الآن وأجعلها محطة لأن لها اعتبار. أن عمر القزازي قارئ المعروف وهو طالب علم محنك جزاه الله خيرا، أنه قال لي شخصيا لأن لي معه صحبة، يقول لي أني حينما أقرأ القرآن أتفاعل معه ولا أنظر إلى الآلاف المؤلفة ولا المئات من الناس، وإنما أشعر نفسي بهذا القرآن وكنسى الناس واش مورايا ولا لا. وهذا هو القارئ، لا يبالي، ما يبقاش داير راسو مع الناس، يقرأ القرآن ويتفاعل مع ذلك، والله يبارك له في قراءته. ولذلك كم من الناس اهتدى بسبب قراءة عمر صراحة. وأنا ابن المنطقة وأعرف ثم إخوان يعني بعيدون عن التدين والاستقامة تزاحموا مع إخوانهم، لكن وقع في قلوبهم يعني أثرا لهذا القرآن. وهكذا والحمد لله المغاربة بفضل الله عرفوا بهذا القرآن. لكن أقول لك أن تختار القارئ الذي تجد في قراءته انجذابا لقلبك وتفاعلا مع كتاب ربك. مثلا العثيمين وغيره من العلماء هم علماء أفذاذ، لا يقولون بمشروعية البحث عن المساجد التي فيها قراء يستطيعون، وإنما الإنسان يصلي وكذا. ولكن في الحقيقة أيها الإخوة الكرام نحن في حاجة ماسة لمن يشعرنا بكلام الله جل وعلا، ولا نبخس قدر قارئ من القرآن. تفهمنا ولا لا؟ لا نبخس قدره، وإنما غير القارئ الذي لا يتكلف نفسه ولا يكلف عناء، وإنما يعطي حق هذه القراءة ويتفاعل معها، والله يجد المأموم أثرا. وأنتم تسمعون قراءة الألباني، يعني تسمعون قراءة أبي إسحاق، وتسمعون قراءة يعني الشيخ زين العابدين بلافريج، يعني عادية ولكن لها تأثير. يقرأ وتحسب أنه يخشى الله جل وعلا، سبحان الله. لكن صل لسانك وألا تغتاب إخوانك القراء. ولكن بعض القراء هداهم الله يتهافتون على المساجد، وربما يعادي أحدهم الآخر بسبب ما سيمنح في منتهى هذه القراءة. وهذاك الجنة كيدوروا فيها، وهذاك يعطيو 3 المليون، وهذاك يعطيو معنا شحال تنام، والتنام من الصباح والشهر كله وانا كنطحن، يلا عطيني 2000 درهم. اش قال؟ كنطحن ستطحن مع الطحانين طحنا. انت كتقرا قادر كنطحن الشهر كله عطيني 2000 درهم، شحال ندير بها؟ قنبها ونخرج بها راسي. انت تقرا القرآن يا هذا، اتق الله جل وعلا. ما سيأتيك قدر لك قبل أن يمنح لك، ولكن الناس يعني هكذا. لكن نسأل الله أن يرزق الهداية لقرائنا. وكان يقول ابن الجوزي أكثر الناس غيبة هم القراء، وهذا واقع كنشوفوا سبحان الله العظيم. وصدق النبي وهو يقول عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن قبل أن يأتي قوم يتعجلونه ولا يتأجلونه. اقرأوا القرآن قبل أن يأتي قوم بغوا دابا بغوا يتعجلونه ولا يتأجلونه عند الله جل وعلا. ما إذا انتهيت من صلاتك تعود إلى بيتك
تطعم وتأكل وتشرب لكن لا بد أن تنام حتى تحظى بالسحور. قال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على المتصحرين. وقال عليه الصلاة والسلام: تصحروا فإن في السحور بركة. وقال عليه الصلاة والسلام: الفرق بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر فلا تدعوها ولو بجرعة ماء. فلا تدعوها. إذا القضية ماشي قضية ماكلة، إنما قضية عبادة لله. لكن عوام الناس كيقولوا سبحان الله بدي كناكلوا بالليل بحال شي جيوش، إلا جاو شي سرقة ولا كناكلوا بالليل وإحنا مسلمين يا هذا. الله أمرنا بالعبادة، السحور عبادة ماشي قضية مأكل ومشرب. تفهمنا ولا لا؟ لا يجوز للإنسان أن يترك ذلك، ويجب أن تحرض إخوانك وأمك وأباك على هذا الأمر التعبدي أيها الإخوة الكرام. لكن هناك فقه لا بد من ذكره إن شاء الله. لو أنك يسمعون يا إخوان فقهوا شي شوية الله يجازيكم بخير. الجلسة مستكنات. مثلا لو أنك تطعم سحورك كتاكل فأذن عليك المؤذن، عوام الناس له فتوى مشاو الكولي النهار شتي كنقول لك عمك وكنقول لك فيق كذا وفيك كذا بغيتي نعس وكذا دابا. أو أحدنا يأكل مأكله ثم يسمع الأذان فيرمي لقمة من فمه وهكذا. فهمت الآن؟ لكن شرع الله حكيم وشرع الله يسر كما قال السعدي: والأصل في ديننا التيسير في كل أمر نابه تعسير. النبي عليه الصلاة والسلام جزم في هذه المسألة بقوله: ألا يضع المرء لقمته حتى يستكمل حاجته. يعني الإنسان ما يحيد اللقمة اللي فمه حتى يكمل الحاجة دياله. هنا الشوكاني وكثير من العلماء قال: إذا وضع طعاما وبدأ في تناوله وأذن المؤذن يبقى في حاجته حتى يستكمل مراده من الأكل. هذه نعمة ولا لا؟ نعمة. لكن حنا نغابة شي شوية لاباس كمونيين، يعني حنا نسمعوا حتى يستكمل حاجته فهمتوا ولا لا؟ وإنما غادي نذكروا السنة ديال زمان السحور كما قال ابن عمر رضي الله عنه وارضاه. حنا كنقولوا بحيثيات قد نقع فيها. ثم مثلا لو أنك استيقظت أثناء الأذان، الماء أمامك، التمر أمامك، شيء تريد أكله، حينما تريد أذن عليك، تمانع نفسك أو تأخذ حاجتك؟ الصواب تأخذ حاجتك. لما؟ لأنك لست مربوط بماذا؟ بأذان حيك، وإنما كما قال عليه الصلاة والسلام: إذا غلبت الشمس من ها هنا وأقبل الليل من ها هنا أفطر الصائم. هذه في المسألة. كذلك قوله عليه الصلاة والسلام قول الله جل وعلا: حتى يتبين الخيط الأبيض من الخيط الأسود. وإنما الآذان هو ينبئ عن دخول الوقت وعن خروج الوقت. نسأل الله أن يجازيهم خير الجزاء وأعناقهم تطول أجرا يوم لقاء الله على مد صوته. مزيان. ولكن لم يتفقوا في آن واحد. كتلقى مثلا نعطيك مثال: يلا بغيت تاكل أذن، درتي هكا شويه تسمع واحد يلا غادي يأذن، إذا أنت حرام عليك وحلال عليك لا. فهمتوني ولا لا؟ هذا من الفقه الذي العوض، يعني ما. وإنما لك أن تأكل ولك أن تشرب قبل ولو أذن الأذان. شتي غير ما يكونش واحد الوقت طويل جدا، إلا كانت غير دقيقة جاز لك ذلك.
علاش؟ لأن الآذان هنا في هذه المنطقة ليست في آخر المنطقة، وربما الآذان اللي في بيت جديد ماشي هو الآذان اللي عندكم هنايا، والآذان اللي هنا ماشي هو الآذان اللي في سيدي رحال، تفهمنا ولا لا؟ لكن هم يلعبون على دخول الوقت وخروج الوقت. لكن غتقول لي الأذان ديال منطقة العيون خلاص، تفهمنا ولا لا؟ إذا كان الأذان متقارب، لأنهم لم يتفقوا في آن واحد على الأذان في زمان واحد وفي ثانية واحدة، وإنما كان هناك فوارق في التوالي. هذه التوالي رحمة من الله، فهمتوني ولا لا؟ هذه يجب يعني التذكير بها إن شاء الله تعالى. وإلا فالسنة هو الانتهاء عن المأكل والمشرب قدر 30 آية كما قال ابن عمر، كانوا يوقفون أنفسهم من المأكل والمشرب زهاء قدر 30 آية، كل شيء ربع ساعة بحال هكاك، تفهمنا ولا لا؟ هذا هو. احنا غير كنقولوا لو أن الإنسان وقع في هذه الأمور كيف يجد مخرجا لنفسه. وأخيرا تحاسب نفسك وتنظر وتتساءل: أأنت صليت الصلوات الخمس اليوم في المسجد؟